شيل، يلا شيل على السيارة، يلا شيل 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 على السيارة، تعال يلا حقني، لا تعال. شلون خبص حفيان؟ تعال تعال يلا. لا ضل واحدة عبده. بس خلي حدا يساعدك. اشكر هلا جايين. وانتقلت لهون الحمد لله، الفضل لله. صار عندي هون بيت، وما هو احسن من بيتي اللي كنت بارك فيه، بس الفضل لرب العالمين. بيت اواني احسن من الخيمة. جيت لهون افرق معاي كثير الحمد لله رب العالمين. هون غير الحمد لله، يعني هون في بيت الحمد لله، يعني لا في طين لا في، كنت كل نهار اقع انا واولادي ما يحسنوا يطلعوا يقضوا حاجتهم، كان طين طين كثير كثير.